ثلاثة ديال الاسرار التزم بهم باش ما تطيحش في اخطاء الفيديو اللي فات. شوفوا قبل ما تكمل. هضر برزانه وثقه، خذ نفس شهيق زفير قبل ما تبدا l'appel. دخل بفكره ان ال client محتاج ال produit ديالك وانت محتاج الفلوس. الثبات هو اللي كيخليك تسيطر على داك l'appel بلا ما تبقى تلعثم. اتصلت بك على حساب داك ال produit اللي كنتي قلتي لي بغيتي، ياك سي محمد هذا؟ ياك الثمن؟ لا، الثمن هو هذاك، ما نقدرش نقص لك. واخا نشوف، واخا. ثانيا، استعمل لغة الاحتراف، يعني بلاصة ما تقول اختي او لا خويا قول monsieur، madame، او لا سي فلان، لالا فلانه. اييه مرحبا لالا كوثر، ان شاء الله غتوصلك بعد غدا la commande ديالك، كوني هاني. ثالثا، الا ال client قالك نقص ليا في الثمن وتشطر معاك، راه ما كنقصوش ليه من départ. علاش؟ لانه كطيح من la valeur ديال داك ال produit. وغير هذا الموضوع ديال الشطارة خاصو reel بوحديتو. وانتوما شنو هو اكثر خطا كديروه من اللي ذكرت لكم دابا؟ خليو لي في commentaire. So ما تنساش follow.